السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن علم لا ينفع، ومن عين لا تدمع، ومن دعوة لا تستجاب. اللهم زينا جميعا بزينة الإيمان، واغفر لنا ربنا ما سلف وكان من الذنوب والعصيان. لك الحمد ربنا حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. تتابع برك، واتصل خيرك، وكمل عطاؤك، وعمت فواضلك، وتمت نوافلك، وبر قسمك، وحق على أعدائك وعيدك. ولم تبق لنا حاجة في الدنيا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك ربي عدد ما أحاطه علمك، وخطه قلمك، وأحصاه كتابك، وبلغه لطفك، وأدركه بصرك، ورضيته نفسك. لك الحمد بالإيمان وبالقرآن، وبأن جمعتنا بفضلك وحولك وقوتك بالإخوان. لك الحمد يا رب، أنت أهل الحمد وأهل التقوى وأهل المغفرة. أمام بابك كل الخلق قد وقفوا وهم ينادون يا فتاح يا صمد، فأنت وحدك تعطي السائلين ولا ترد عن بابك المقصود من قصدوا. والخير عندك مبذول لطالبه حتى لمن كفروا، أيضا لمن جحدوا. إن أنت يا رب لم ترحم ضراعتهم فليس يرحمهم من بينهم أحد. حديثنا اليوم عن الخالق جل وعلا، عن العظيم الذي على العرش استوى، الذي خلقنا وهدانا، أوجدنا من العدم وأسبغ علينا النعم، هدانا من الضلالة وعلمنا من الجهالة، وكسانا من العري وسقانا من الظمأ. إن حديثنا اليوم من باب قوله عليه الصلاة والسلام: تعرف على الله. لا بد أيها الإخوة أن نكون ممن يعظمون الله لا باللسان بل بالجنان قبل الجوارح واللسان. لا بد أن نكون موحدين لرب العالمين، فإن أعظم ما تقضى به الأوقات الحديث عن فاطر الأرض والسماوات. الله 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 جل جلاله وتقدست أسماؤه.
إلى كل من علق رجاءه بغير الله فإن رجاءه خائب، وإلى كل من حدث نفسه بكفاية غير كفاية الله فحديثه كاذب. سبحانك يا الله، يا من لا يغيب عن علمك غائب ولا يعزب عن نظرك عازب. الله ربي لا أحب سواه، هل في الوجود خالق إلا هو؟ إليك وإلا لا تشد الركائب، ومنك وإلا فالمؤمل خائب، وفيك وإلا فالغرام مضيع، وعنك وإلا فالمحدد كاذب. سبحان من كل يوم هو في شأن، سبحان من لا تأخذه سنة ولا نوم، سبحان من يغفر الذنوب، سبحان من يفرج الكروب، سبحان من يرفع قوما ويضع آخرين، سبحان من يميت ويحيي، يجيب داعيا ويشفي مريضا. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. سبحانك. سمعت ذلك الصوت في ظلمات ثلاث ورأيت صاحبه يونس، ونادي إذا سجدت له اعترافا كما ناداه ذو النون بن متى، ناداه في ظلمة البحر، في ظلمة الليل، في ظلمة الحوت: لا إله إلا أنت سبحانك. فاستجاب المجيب جل جلاله، استجاب لدعاء المكروب وهو في الظلمات الثلاث. استجاب الله جل وعلا لأنه الله العليم الخبير الرحيم القدير. واستجاب دعاء زكريا يوم أن دعاه بالمحراب، انكسر بين يدي ربه ودعا دعاء الخائف الضرير، دعاء الراغب فيما عند الله. دعا ربه دعاء خفيا فسمعه من فوق عرشه جل جلاله وتقدست أسماؤه، فوهبه غلاما زكيا. إنه الله الذي أزال الكرب عن أيوب الذي مرض سنوات طوال يدعو الله جل وعلا، فاستجاب لدعاء أيوب فكشف عنه كل كرب، لأنه هو كاشف الكربات. وألان الحديد لداود عليه الصلاة والسلام، وسخر الريح لسليمان عليه الصلاة والسلام، وفلق البحر لموسى، وشق القمر لمحمد عليه الصلاة والسلام، ونجى هودا وأهلك قومه، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم، وحفظ إسماعيل فلما بلغ معه السعي قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر. إنه الله الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. يا الله، أنت أيها الإنسان من الذي سواك بأحسن تقويم؟ من الذي صورك فهداك؟ من الذي صورك بأحسن صورة
وعدلك بأحسن تعديل. من الذي سواك؟ ألم تقرأ قول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك وفي أنفسكم أفلا تبصرون. إنها دعوة إلى أن يتفكر كل واحد منا في خلقه يوم أن خلقه الله جل وعلا في هذه الصورة. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. إن العجب ليس في خلق الإنسان من نطفة، إن العجب أن هذه النطفة تنسى الخالق جل وعلا. نطف تعصي ملك الملوك، نطف خلقت من ماء مهين وتتعرض لسخط رب العالمين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. إنه الله الرحيم الودود، من أقبل عليه تلقاه جل وعلا من بعيد، ومن أعرض عنه ناداه من قريب. إني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الملك له جل وعلا كله، أزمة الأمور كلها بيده. إنه الله هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سبحان من قال عن نفسه: وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. والله ما عظمه حق تعظيمه من عصاه، والله ما وقره حق توقيره من أعرض عنه وتوكل على سواه أو أحب أحدا فوق حب الله. أحبتي، خذوا هذا الحديث من الذي لا ينطق عن الهوى من محمد عليه الصلاة والسلام. روى البخاري من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء حبر من الأحبار إلى المصطفى صلى الله عليه وسلم وهو من أحبار يهود، فقال: يا محمد، إنا نجد أن الله عز وجل يجعل السماوات يوم القيامة على أصبع، والأراضين على أصبع، والشجر على أصبع، والماء والثرى على أصبع، وسائر الخلق على أصبع، ثم يقول: أنا الملك، أنا الملك. حينها ضحك عليه الصلاة والسلام حتى بدت نواجذه تصديقا لقول الحبر، ثم قرأ عليه الصلاة والسلام قول الحق تبارك وتعالى: وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. الكون وما فيه على ضخامته وعلى اتساعه على أصبع من أصابع القوي القهار. فسبحان العظيم الذي أتته السماء طائعة وأتته الأرض طائعة. قال تعالى: ثم استوى إلى السماء وهي دخان، فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين. وقال عن الشمس وعن القمر: الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر، ولا الليل سابق النهار، وكل في فلك يسبحون. يا الله، السماء جاءت لله طائعة، والأرض أتت لله طائعة، والقمر والنجوم
والشمس والبحار، كل الأفلاك وكل الخلائق أطاعوا الله واستسلموا لأمر الله، ولا يتجرؤون لحظة أن يخالفوا أمر الله، ويتمرد من الخلق ذلك الإنسان المحروم يوم أن يتمرد على الخالق جل وعلا فيخالف أمر الله. نسأل الله جل وعلا أن يردنا وإياكم جميعا إليه ردا جميلا. تجد أن كثيرا من الناس بعيدين عن التوحيد، بعيدين عن الصلاة، محاربين الله بالربا، عندهم علاقات محرمة، سلاحهم الكذب، مشروبهم الحرام، جلساتهم على الحرام. أين هم المخلوقات التي لا تتجرأ على معصية الله؟ ومع ذلك السماء يوم القيامة تطوى، والبحر يسجر، والقمر ينكدر، والنجوم تتساقط، لا تحاسب، ومع ذلك تستجيب متعبدة لأمر الله. وأما الذي قال الله عنهم وقفوهم إنهم مسؤولون، تجدهم دائما معرضون إلا من رحم الله، يقعون في المنكرات وهم قد خلقوا من ماء مهين. سبحانك يا من تطامنت لعظمتك الجبال الشم الشامخات، سبحانك يا من أحاط علمك بجميع الكائنات، سبحانك يا من تعلم سرائر النيات، سبحانك يا من تعلم ما تنتهي إليه الأمور، سبحانك يا من تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، سبحانك يا من لا يغيب عنك فتيل ولا قطمير، سبحانك ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الله جل جلاله وتقدست أسماؤه، المبدئ المعيد، الذي ينشئ ويميت، فعال لما يريد، سبحانه جل جلاله. قل للطبيب تخطفته يد الردى، من يا طبيب بطبه أرداك؟ قل للمريض نجا وعوفي بعدما عجزت فنون الطب من عافاك. قل للوليد يعيش معزولا بلا راع ولا مرعى ما الذي يرعاك. قل للجنين بكى، قل للوليد بكى وأدهشه البكاء. فإذا ترى الثعبان ينفث سمه فاسأله من ذا بالسموم حشاك. أم اسأل الثعبان كيف تعيش أو تحيا وهذا السم يملأ فاك. واسأل بطون النحل كيف تقاطرت شهدا وقل للشهد من حلاك. بل سائل اللبن المصفى بين دم وفرث ما الذي صفاك. وإذا رأيت النخل مشقوق النوى فاسأله من يا نخل شق نواك. قل للهواء تحسه الأيدي ويخفى عن عيون الناس من أخفاك. بل سائل الأعمى خطى بين الزحام بلا اصطدام من يقود خطاك. قل للبصير وكان يحذر حفرة فهوى بها من ذا الذي أهواك. وإذا رأيت الليل أظلم داجيا فاسأله من يا ليل حاك دجاك. وإذا رأيت الصبح أسفر ضاحيا فاسأله من يا صبح صاغ ضحاك. هذه عجائب طالما أخذت بها عيناك وانفتحت بها أذناك. والله في كل العجائب ماثل إن لم تكن لتراه وهو يراك. الله جل جلاله دخل موسى وهارون عليهما السلام على فرعون فخافا
فوق 7 سماوات إني معكما أسمع وأرى. ولما هاجر عليه السلام من مكة ولجأ إلى الغار وأحاط بالغار الكفار، قال أبو بكر: كيف لو رأى أحد قدمه لرآنا. فقال: لا تحزن إن الله معنا، إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه: لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. شكت خولة بنت ثعلبة رضي الله عنها، شكت زوجها إلى المصطفى عليه السلام فأخبرته، وعائشة رضي الله عنها لم تسمع تلك الشكوى وهي في طرف البيت، ولكن الله من فوق 7 سماوات سمع شكوى تلك المرأة، ونزل جبريل بكتاب، نزل جبريل بآيات مكتوب فيها: قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. الله جل جلاله وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فسبحان من علم ما كان، سبحان من علم ما سيكون، سبحان من علم ما لم يكن، سبحان من علم لو كان كيف يكون، سبحان من علم ما لم يكن لو كان كيف يكون، سبحان من وسع علمه كل شيء وأحاط علمه بكل شيء. الورقة وهي ورقة يعلمها أين سقطت وكيف سقطت ومتى سقطت. الهمزة لا تنبس إلا بعلمه، الكلمة لا تقال إلا بعلمه، النية لا تنعقد إلا بعلمه. لا إله إلا الله. والقطرة من الأمطار لا تسقط إلا بعلمه، متى وأين وكيف تنزل. الحي والميت والرطب واليابس والحاضر والغائب والسر والجهر والبادي والخافي والكثير والقليل. النجوى عنده جهر والسر عنده علانية، سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. الضمائر تتكتم على مستودعات الأفكار، فلا يعلم ما في الضمائر من أفكار إلا الواحد الغفار. لا ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا عالم رباني ولا شيطان مارد، ويعلمها علام الغيوب جل جلاله وتقدست أسماؤه. تتستر الصدور بخواطر الواردات ومقاصد النيات، لا ينفذ إليها سمع ولا يصل إليها بصر، ويطلع عليها الحكيم العليم الخبير. يلف الجنين بغشاء إثر غشاء في رحم أمه في ظلمات 3، فلا يعلمها شقي أم سعيد إلا الله، ولا يدري عن رزقه ولا عن عمره ولا عن أجله إلا الله الذي يعلم وأحاط بكل شيء علمه. فسبحان من هذا علمه قال عن نفسه: إن ربكم الله، إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حديثا،
والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. يقول ابن مسعود رضي الله عنه ما بين السماء والأرض مسيرة 500 عام، وما بين كل سماء مسيرة 500 عام، وغلظ كل سماء مسيرة 500 عام، وما بين السماء السابعة والكرسي 500 عام، وما بين الكرسي والماء مسيرة 500 عام، والكرسي فوق الماء والله فوق العرش، استوى استواء معلوما والكيفية مجهولة، والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. استوى على عرشه ولا يخفى عليه شيء من أعمال خلقه جل جلاله وتقدست أسماؤه، يرى كل شيء في ملكوته ولا يخفى عليه شيء من أقوال خلقه، لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير، يعلم عدد دقات القلوب ويعلم عدد الأنفاس من الزفير والشهيد، ويعلم عدد الكلمات وعدد العبارات وما تنعقد عليه النيات. يا ذا الجلال اللي عرشه فوق واملاكه حدر، مهما تسامن به عروشه مستحيل يطولها. يا حي يا قيوم يا ذات الأنافة والكبر، ما نافسك في عظمتك مكر العباد وهولها، ولا نافسك من عمر بيوته على سطح القمر، واللي ترسي فوق قاليم المياه بطولها. لن تهب حاجة من عبد ولا بحاجة من كفر ولا بحاجة تابت الدنيا ولا منقولها. أنت السميع المنحمد وأنت المجيب المنشكر، واللي ما يشكر نعمة المنعم عليه يزولها. يا ذا الجبروت العظيم يا ذا الجبروت العظيم ويا القدير المقتدر، تفزع لنا في معضلات ما في سحلولها. جاء إلى المصطفى عليه السلام وهو جالس بين أصحابه رجل، قال أين أوراه ابن عبد المطلب؟ قالوا هو ذاك. قال أنت ابن عبد المطلب؟ قال نعم. قال إني سائلك ومشدد للمسألة. قال سلي. قال يا محمد من رفع السماء؟ قال الله. قال من نصب الجبال؟ قال الله. قال من بسط الأرض؟ قال عليه السلام الله. إن هذا الأعرابي الذي في الصحراء أتت به تلك العظمة ليبحث عن هدفه ومراده، ليعلم أنه ما خلق ليأكل وما أكل ليعيش وما عاش ليأكل، وإنما عاش ليكون عبدا للحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. فجاء يبحث. قال أسألك بمن رفع السماء وبسط الأرض ونصب الجبال؟ الله أرسلك إلينا رسولا. فتصبب عرقه عليه السلام واحمر وجهه وقال مجيبا لي والذي نفسي بيده. فما زال الأعرابي يسأل عن أركان الإسلام والرسول يجيب عليه السلام. فقال الأعرابي أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، أنا فلان ابن فلان، والله لا أزيد على ذلك ولا أنقص. فقال عليه السلام من سره أن يرى رجلا من أهل الجنة فلينظر إلى هذا الأعرابي الذي عرف الله وتعلق قلبه بالله ووحد الله وحفظ ما بينه وبين الله، فإذا الكريم جل وعلا يدخله الجنة. والمبشر بذلك محمد عليه الصلاة والسلام. الله أكبر. إنها المشاهد التي أراها أنا وأنت كل يوم، فهل تعرضنا فيها على الله معرفة صادقة فيما بيننا وبينه؟ يوم أن نقرأ
دائما ونسمع إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. نعم لا بد أيها المؤمنون أن نكون أشد حبا لله. إنه الله جل وعلا يا منزل الآيات والقرآن بيني وبينك حرمة الفرقان اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان يسر به أمري وقض مآربي وأجر به جسدي من النيران احطط به وزري وأخلص نيتي اشدد به أجري وأصلح شاني اقطع به طمعي وشرف همتي كثر به ورعي وأحي جناني. أنت الذي صورتني وخلقتني وهديتني لشرائع الإيمان. أنت الذي أطعمتني وسقيتني من غير كسبية ولا دكان. أنت الذي أويتني وحبوتني وهديتني من حيرة الخذلان وزرعت لي بين القلوب محبة والعطف منك برحمة وحنان ونشرت لي في العالمين محاسنا وسترت عن أبصارهم عصيان. والله لو علموا قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني ولأعرضوا عني وملوا صحبتي ولبؤت بعد كرامة بهواني. لكن سترت معايبي ومثالبي وحلمت عن سقطي وعن طغياني فلك المحامد والمدائح كلها بجوارحي وخواطري ولساني. اللهم لك الحمد أن هيأت لنا هذا المجلس. اللهم لك الحمد أن أطلت بأعمارنا لنطيعك يا رب العالمين. اللهم لك الحمد أن أكرمتنا ووفقتنا أن نجلس في مجلس تحبه وتحفه بملائكتك يا رب العالمين. اللهم لك الحمد أن وفقتنا في ليلة هذه الجمعة أن نجلس على طاعتك في جلسة إيمانية. نعم نذكرك فيها ونحمدك يا الله فلك الحمد وأنت أهل الحمد. اللهم اقبل حمدنا اللهم اقبل حمدنا عندك واجعلنا عندك من الحامدين. اللهم اجعلنا لك شكارين ذكارين إليك أواهين منيبين. اللهم سل السخيمة من قلوبنا يا رب العالمين. اللهم انزل علينا السكينة وزيادة الإيمان واغفر لنا ولوالدينا يا رحيم يا رحمن واجعلنا هداة مهتدين. اللهم بارك في هذه المنطقة. اللهم بارك في أميرها. اللهم بارك في وكيله. اللهم بارك في رجاله. اللهم بارك في هذه المنطقة. اللهم بارك في رجالها ونسائها وشبابها. اللهم اجعلنا وإياهم مفاتيحا للخير وغالقا للشر. اللهم اجعلنا دعاة لسبيلك. اللهم اجعلنا دعاة لكل فضيلة نهاة عن كل رذيلة. اللهم افتح لدعائنا عندك باب القبول والإجابة. اللهم لا تجعل حظنا سمعنا وعصينا ولا تجعل حظنا سمعنا ونسينا. اللهم اجعل حظنا من هذه المجالس سمعنا وأطعنا. اللهم اجعل حظنا غفرانك ربنا. اللهم اجعل حظنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. اللهم اجعل حظنا يا جبريل إني أحب هؤلاء فأحبهم. اللهم انزل حبك يا حي يا قيوم. اللهم انزل حبك لنا في العالمين واجعلنا محبوبين عند العالمين واجعلنا من ورثة جنة النعيم وحرم أجسادنا وأجساد والدينا عن النار يا رب العالمين. اللهم بارك في هذا المخيم ومن حضره ومن دعمه ومن قام عليه. اللهم اجعله في موازين الحسنات ولا تحرمنا ذلك يا رب العالمين. وسامحنا على الإطالة لأن بعد برنامج وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وهناك أيها الإخوة طلب بسيط لو إني جاي
الواحد منكم يا أهل هذه المنطقة الكريمة بأهلها كان مو ذابح نقل من حايل ولا تيش طيب، متأكد إن لم يذبح قعود. أنا أبغى منكم يا أخوان، لإخوانكم في المكتب التعاوني استقطاع شهري، هذا هو موجود، وفي الزاوية هناك يستقبلونكم إخوان. ترى لو نطالب منك 1000 كادت علي وعليك، لكن لما يستقطع من راتبك 10 ريال أو 20 أو 30 أو 100 في الشهر، ترى والله تجدها يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. وأنا مع دعاة الاستقطاع، لأن الاستقطاع لا يثقل كاهل يعني المواطن، يعني ولله الحمد ياخذ الإخوان من راتبك 20 ولا 30 ولا 40، هم ينتفعون بها وانت ما تضرك بإذن الله سبحانه وتعالى. فمقل ومستكثر، أنا لا أقول لا 10 ولا 20، الأمر مفتوح. الإخوان يستقبلونكم استقطاع شهري ومردوده لكم، مردوده لكم. نعم يا أخوان، ليش؟ لأننا نحن المستفيدين. صلاح في عيالنا، برامج، دعوة، محاضرات، المشايخ اللي يجونكم في طيارات على حساب المكتب، سكن على حساب المكتب، الله يبيض وجيهكم وجيههم ويكرمهم. فالله الله علشان يستمر هذا الخير. أنا بذكركم شيء، الصحابة يوم طلب منهم نصرة الدين النبي قدموا رؤوسهم ودماءهم. نحن نقول وفروا رؤوسكم ودماءكم، اللهم لك الحمد، نحن في أمن وإيمان، من لا في حاجة. الملك ما دعانا للجهاد ولله الحمد، لأننا في أمن وأمان ولله الحمد. لو دعانا ما تخلف منا أحد، خادم الحرمين حفظه الله، ولكننا في أمن وأمان. والجهاد اللي نبغى نقدمه الآن الجهاد، جهاد المال اللي قدم فيه على جهاد النفس كثير من الآيات في القرآن. فالصحابة ما بخلوا بشيء، قدموا أرواحهم ودماءهم وسقوها بتلك، سقوا الأشلاء بالدماء، فهذا الدماء هل الأمن اللي تعيشون به. نعم، سواء أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أو الإمام رحمه الله عبد العزيز وأصحابه اللي كانوا معه، اللي أنا وأنتم كان الرجال من أجدادنا وأبانا ما يمن على غنمه بل ما يمن على عرضه. فالحمد لله الذي جعلنا تحت خيمة واحدة من قبائل شتى. لو يدخل علينا واحد من غير السعودية ما يعرف، يظن أن كلنا من قرية واحدة. صح ولا لا يا أخوان؟ والله العظيم لا يغركم كلام الناس المطبلين اللي ما يريدون لبلادنا خير. والله إن في خير يا أخوان. مشكلتنا إن ننظر للجانب الاقتصادي ونتكلم. يا أخوان عندكم التوحيد، والله لو نموت جوع عندنا ذا التوحيد إنها نعمة، فكيف إنها بخير؟ يا ربي لك الحمد. ما كان يجحر النمل مثل أفريقيا، يدورون في جحور النمل يا أخوان. فنحمد الله على هذه النعمة، وأن نري الله من أنفسنا خيرا بالبذل، وأبشروا بالخير. قال صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. وكل يوم ملك ينزل يقول أحدهم ملكان: اللهم أعط منفقا خلفا، الله يعطينا وإياكم حتى نبذل. ويقول الآخر: وأعط ممسكا تلفا. أنا لا أحب أن أشق على أحد، فاتقوا الله ما استطعتم. القادر يبذل وينفق، واللي مو قادر يبشر بالخير. إن في المدينة رجالا ما قطعتم واديا ولا سرتم مسيرا إلا شاركوكم في الأجر، حبسهم العذر. فالذي ما عنده مال وهو يريد أن ينفق ولكن ما عنده، والله إنه يأخذ أجر المنفق، لأن الله يعلم إلا لو عنده ما تخلف. أسأل الله لنا ولكم التوفيق، وسامحونا على الإطالة، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والله لو الود ودي إن نحب خشم كل واحد منكم، لكن عندنا ترتيب، واسمحوا لنا، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.